مرحبا. كلنا بنعرف عن الخلافات بين الولايات المتحدة الأمريكية وإيران حول المشروع النووي الإيراني، بس يلي ما بيعرفوا الكثيرين إنه أول مفاعل نووي إيراني تم إنشاؤه بموافقة الإدارة الأمريكية ومن قبل شركات أمريكية، وساهم بتعزيز منشآت إيران النووية ومفاعلاتها شركات أوروبية، ألمانية وفرنسية. حنكمل بكتاب العالم 2030 للدكتور إبراهيم فؤاد عباس وحلقة جديدة. بيتحدث الكاتب عن قصة النووي الإيراني، المفاعل الأول يلي قدمته أمريكا لإيران، وبيبدأ هالشي بحديثه عن كتاب احتواء إيران لكاتبه روبرت جي ريدرون. فبيعود التعاون النووي الأمريكي الإيراني لعهد الشاه يلي كان أقرب حلفاء واشنطن بالمنطقة، حيث وقع الطرفين اتفاقية للتعاون النووي بينهما عام 1957، وتم تزويد إيران بمفاعل نووي قوته 5 ميجاوات تم بناؤه عام 1967، وتم هذا الشيء بواسطة شركة AMF الأمريكية اللي بنت أيضا المختبرات والمراكز البحثية وغير ذلك، وكان هذا الشيء تحت اسم مفاعل طهران للأبحاث النووية، ليصبح فيما بعد جزء من مركز طهران للأبحاث النووية. وبعام 1968 انضمت طهران لمعاهدة حظر انتشار السلاح النووي، وكان هذا الشيء بموجب اتفاقية التعاون بينها وبين أمريكا بالمجال النووي، وتم التصديق على هذه الاتفاقية عام 1970. وبعام 1974 وقعت إيران مع وكالة الطاقة الذرية لتخضع بموجبها كافة منشآتها إلى التفتيش والرقابة، ووضعت بهذاك الوقت إيران خطة لبناء 22 مفاعل نووي تم بنائهم بالفعل من قبل شركات أمريكية وأوروبية. ولكن امتلاك الهند لقدرات نووية عام 1974 أثار مخاوف الولايات المتحدة الأمريكية من ظهور قدرات نووية مشابهة في أماكن أخرى من العالم، وهذا ما دفع إدارة كارتر عام 1977 لوقف المساعدات النووية لإيران. وبعهد الخميني رأى أن المشروع النووي يخالف التعاليم الإسلامية برأيه، فقرر وقف المشروع النووي الإيراني، وهذا ما دفع العلماء والمهندسين النوويين الإيرانيين إلى السفر إلى الخارج. فأوقفت الولايات المتحدة الأمريكية أي تعاون نووي مع إيران بالمجال السلمي، وألغت إيران عقودها النووية التي وقعت في عهد الشاه. ثم يتحدث الكاتب عن أن الحرب العراقية الإيرانية دفعت إيران مجددا للتفكير بالمشروع النووي، وقد ازدادت أهمية هذا المشروع تحت وطأة حرب الخليج. ويضيف مؤلف الكتاب أن وفاة الخميني عام 1989 أعاد جهود إيران لتنشيط المشروع النووي، وذلك لأن الخميني هو من كان يعارض المشروع النووي بحسب مخالفته للتعاليم الإسلامية برأيه. وبدأت إيران بعقد صفقات مع الروس والصينيين لبناء المصانع ومنشآت الأبحاث، فوقعت عام 1995 عقدا مع مصنع روسي بقيمة $1,000,000,000 لتكملة مفاعل بوشهر، وتضمن العقد بناء مفاعل بقيمة 900 ميجاوات بنظام التبريد الخفيف. فمارست الولايات المتحدة ضغطا على موسكو، خصوصا بعد أن عرفت ببند سري يتضمن إمداد روسيا لإيران بتقنيات نووية حساسة للغاية مثل منشآت تسريع البلوتونيوم وتخصيب اليورانيوم. فألغت موسكو هذا البند استجابة لضغوط واشنطن. وكانت إيران أيضا قد اتفقت مع الصين التي مدتها بمفاعل للأبحاث وجهاز تخصيب يعمل بالليزر، وكذلك مدتها أيضا بمنشأة لتحويل اليورانيوم على نطاق صناعي. وبعام 1992 مدت الصين إيران بمفاعل لإنتاج البلوتونيوم الذي يعمل في تصنيع القنبلة النووية. وبعام 1997 أذعن الصينيون للضغوط الأمريكية، مما أدى إلى وقف التعاون النووي بين الصين وإيران. ولكن بحسب الكاتب فإن أكبر مساعدة تلقتها إيران كانت من قبل شبكة عبد القدير خان الباكستانية التي أسهمت في دعم المشروع النووي الإيراني، حيث مدتها بالمئات من أجهزة الطرد المركزي المستعملة وبأجهزة تقنية مهمة تساعد إيران لإنتاج اليورانيوم عالي التخصيب الذي يساهم في تصنيع القنبلة النووية. وبعام 2002 كشف المجلس الوطني للمقاومة عن منشآت نووية سرية مثل منشآت ناطنز ومنشآت تعمل بالماء الثقيل في آراك. وبعام 2003 وقعت إيران مع ألمانيا وفرنسا وبريطانيا بروتوكول بيسمح لوكالة الطاقة الذرية بتفتيش المنشآت النووية الإيرانية، كما وافقت إيران على تعليق نشاطها النووي مقابل التفاوض مع الدول الثلاثة. ولكن المفاوضات فشلت، فأعلنت إيران بدءها لإعادة التخصيب مباشرة بعد انتخاب محمود أحمد النجاد. وبعدها رفض المرشد الأعلى الإيراني خامنئي صفقة أمريكية لنقل الملف النووي الإيراني إلى وكالة الطاقة الذرية. وعلى إثر ذلك بدأت المقاطعة الاقتصادية لإيران الصادرة عن مجلس الأمن الدولي، الذي فرض حظرا على العديد من أشكال التعاون الدولية مع إيران على الصعيد المالي والعسكري.
وبعام 2007 بدأت إيران بتخصيب اليورانيوم على المستوى الصناعي بدرجة 3.5%، وذلك باستخدام أكثر من 1000 جهاز طرد مركزي. وبعام 2008 صوت مجلس الأمن على حزمة ثالثة من العقوبات على إيران بتنص على توسيع دائرة المواد المحظورة وتفتيش الشحنات الإيرانية وحظر التقنيات المدنية والعسكرية. ومع قدوم أوباما بدأت مفاوضات 5+1، ولكن لم تمضي أسابيع حتى أعلن أحمدي النژاد عن أن إيران سترفع التخصيب من نسبة 3.5% إلى 20%، وهذا ما يعني اقترابها من صنع القنبلة النووية. وبشباط 2011 أعلنت إيران أنها بدأت التخصيب بنسبة 20% في محطة كاشان في ناطنز. وبكانون الأول عام 2011 أعلنت أمريكا عن سلسلة من العقوبات الجديدة على إيران، اشتملت عدم السماح للمصانع والشركات الأجنبية التي تتعامل مع البنك المركزي الإيراني بالدخول إلى النظام المالي الأمريكي، وبدأت واشنطن بدفع حلفائها إلى عدم شراء النفط الإيراني. ثم بدأت أمريكا وإسرائيل بتكثيف الجهود لاستخدام الحرب الإلكترونية ضد إيران، وذلك بإتلاف أجهزة الطرد المركزي باستخدام فيروس ستاكس نت الذي يتسبب بإحداث تلف غير قابل للإصلاح، وذلك بإبطاء أجهزة الطرد المركزي. ويؤكد الكاتب أنه بالرغم من كل ذلك فإن إيران قاب قوسين أو أدنى من امتلاك القنبلة النووية، وذلك لأن مشروعها مصمم لذلك بالأساس. ويعتقد الكاتب أن إيران كانت قادرة عام 2013 إلى الوصول لتصنيع القنبلة النووية، وهذا يتوافق مع تقرير الاستخبارات الأمريكية صدر عام 2012 يقول بأن إيران بحاجة لسنة على الأقل لتصنيع أول قنبلة نووية لها. ثم ينتقل الدكتور إبراهيم فؤاد عباس للحديث عن المتخصص بشؤون الطاقة والبيئة ماريو ليولا تحت عنوان ضرب أي برنامج نووي ممكن في بدايته ولكن يصبح مستحيلا بعد 10 سنوات، حيث كتب أن طهران ما زالت تستخدم سياسة المراوغة للوصول إلى هدفها الحقيقي وهو امتلاك القنبلة النووية، ويلقي اللوم على استراتيجية أوباما التي كانت الأسوأ في تاريخ الدبلوماسية الأمريكية بحسب رأيه. فبالرغم من أن استراتيجية أوباما تمكنت من التوصل إلى اتفاق شامل مع إيران، إلا أن ذلك منح إيران المزيد من الوقت لتتوصل لإنتاج القنبلة الذرية، خصوصا بعد حصولها على الكثير من المليارات من خلال رفع بعض العقوبات عنها. واعتبر ليولا أن إيران غير جادة في وعودها وتماطل لأجل كسب الوقت، فإذا كانت جادة بالفعل في عدم المضي قدما في السلاح النووي، فلماذا لا تقوم إذن بتفكيك المنشآت النووية المثيرة للجدل كما فعلت جنوب أفريقيا بعهد نيلسون مانديلا؟ ويكمل ليولا بأنه كان بإمكان سلاح الجو الأمريكي في عام 2004 أن يقوم بتدمير جميع المنشآت النووية الإيرانية بليلة واحدة فقط، ولكن يبدو أن الخيار العسكري لم يعجب الديمقراطيين الذين يفضلون عدم الخوض في الحروب. وينهي بأن برنامج إيران النووي يحتوي الآن على كافة المنشآت الضرورية ذات الاستخدام المزدوج التي تعمل على تخصيب اليورانيوم وإعادة معالجة البلوتونيوم، وهي منشآت ضرورية لإنتاج الرؤوس النووية على نطاق واسع. والآن تقف إيران على عتبة إنتاج القنبلة النووية، فقد أصبح بإمكانها متى تشاء أن تقوم بتخصيب اليورانيوم بالنسبة الكافية لإنتاج القنبلة النووية. بالتالي فإن عام 2030 يحمل معه عدة سيناريوهات بخصوص مستقبل إيران، فإما أن الولايات المتحدة الأمريكية ستوقف إيران النووية من خلال عملية عسكرية أو الغزو أو اتفاقية تاريخية، أو أن إيران ستمتلك قوة ردع نووية وسيترافق ذلك مع مجموعة من المقاطعات والعقوبات، وستصبح إيران نموذجا شبيها بكوريا الشمالية. استنونا بحلقة جديدة رح نحكي فيها عن انتقام الجغرافيا وكيف تؤثر الجغرافيا على مستقبل المنطقة. والسلام.